اشرف المهديوي. بزاف ديال الجماهير المغربية كتساءل على هذا النجم المحوري الجديد في وسط ميدان كتيبة المدرب طارق السكتيوي اللي مشاركة حاليا في كاس العرب اللي كتلعب في قطر. اشرف المهديوي من مواليد 24 ماي 1996 في مدينة امستردام في هولندا، وعنده جنسية مغربية وهولنديه، وهو من خريجي مدرسه اياكس امستردام مع الجيل اللي كان فيه زكريا العزوزي وعبد الحق النوري اللي كنتمناو ليه الشفاء ان شاء الله. من بعد انتقل لعدة اندية من بينها ادو دن هاغ في هولندا و FC ترينشي في سلوفاكيا وفريق فيسواف كراكوف البولوني. في 2022 انتقل دوري روشن السعودي وتعاقد مع فريق التعاون وقدم معهم مستويات كبيرة سواء في الدوري او دوري ابطال اسيا اللي خلاته يولي من بعد هو القائد الاول ديال الفريق، وعنده واحد الرقم مميز في الدوري السعودي بحيث كيتعتبر من اكثر الممررين في المواسم الثلاث الاخيرة، اللاعب اللي كيتعتبر العقل المدبر ديال وسط الميدان ديال فريق التعاون السعودي. وهذه المستويات الكبيرة ديالو خلات المدرب طارق السكتيوي يضمو للتشكيله اللي مشاركة حاليا في كاس العرب. كنتمنوا ليه كل التوفيق مع المنتخب الوطني ولما لا ان شاء الله يتوجوا باللقب. كانت هذه نبذه قصيرة على اللاعب اشرف المهديوي. ما تنساوش تخلوا لي الراي ديالكم في التعليقات، ونشوفكم في حلقة مقبله ان شاء الله، والسلام عليكم.